بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو غنشوفوا حل التمرين الثالث. يقول التمرين: نعتبر الدالة المعرفة على مجال 1 + ما لا نهاية كما يلي: f x يساوي 1 sur x moins racine ديال x carré moins x. السؤال الأول: احسب limite عند plus l'infini ديال f x. على بركة الله. Donc f x يساوي 1 على x ناقص racine ديال x carré moins x. La limite، السؤال الأول، la limite en plus l'infini ديال 1 sur x moins racine de x carré moins x est égal la limite ديال plus l'infini ديال 1 sur x moins la limite ديال racine carrée x carré moins x. هنا la limite en plus l'infini est égal 0 moins، هنا ممكن ندخلو la limite تحت racine، la limite égale à la limite en plus l'infini ديال x carré moins x، اللي هي هنا دالة حدودية، يعني plus l'infini مع moins غتعطينا moins l'infini. السؤال الثاني: ادرس قابلية اشتقاق الدالة f على اليمين في x يساوي 1. Donc النهاية، نحسبو ثانيا اشتقاق على اليمين في 1. La limite، نحسبو la limite ديال f ل x ناقص f ل1 على x ناقص 1 و 1 plus يساوي. Donc غنحسبو f ل1 هو الأول، f ل1 يساوي 1 على 1 ناقص racine ديال 1 au carré ناقص 1، يساوي 1 ناقص 0، يعني 1. إذن la limite ديال f ل x moins f ل 1 على x moins 1 1 plus يساوي la limite x moins 1، 1 على x ناقص racine ديال x carré moins x moins 1 و 1 plus يساوي la limite و 1 plus ديال x moins 1. Donc هنا نحاولو نوحدو المقامات، نتخرج ليا donc sur x على 1 moins x racine ديال x carré moins x moins x. Donc غنبسطو، نحصلو على la limite 1 plus، عندنا x غتهبط للمقام الثاني، x facteur x moins 1، وهنا نحصلو على 1 moins x، 1 moins x moins x racine ديال x carré moins x. Donc يساوي la limite، نقسمو الكسر ديال 1 moins x على x facteur x moins 1 ناقص x racine de x carré moins x على x facteur de x moins 1 و 1 plus. Donc هنا غندير معقوفة، ممكن نقسمو la limite. Donc هنا غنبسط، تخرج لي la limite en 1 plus، donc هنا ناقص x moins 1، عملت بناقص وخرجت لبرا، عامل x moins 1 ناقص la limite en 1 plus. Donc هنا غنختزل ب x، تخرج ليا تبقى racine ديال x carré moins x على x moins 1 en 1 plus bien sûr. Donc هنا غنختزلو ب x moins 1، donc غتبقى ليا moins 1 moins 1 sur 1، نعوضو، moins la limite، هنا إلا عوضت ب 1 غنلقى 0 sur 0، forme indéterminée، شكل غير محدد، وبالتالي خصني نلقى هنا غنعمل x moins 1 على. هنا racine ممكن نردو على شكل racine x moins 1 au carré. علاش؟ لان quel que soit x supérieur à 1، عندنا x moins 1 supérieur ou égal 0، وبالتالي racine ديال x carré، x moins، عفوا، racine ديال x moins 1 tout carré، اللي هي القيمة المطلقة ديال x moins 1، كتساوي x moins 1، لأن x moins 1 supérieur égal 0. Donc هنا تساوي moins 1 moins la limite. هنا غنختزل x moins 1 مع x moins 1، donc غتبقى la limite ديال racine على x moins 1. Donc 1 sur 1, donc moins 1 moins 1 sur 0, donc 0 0 plus. علاش؟ لان le tableau اللي رسمنا x moins 1، donc 1 عندنا 0 هنا، plus à droite ديال واحد، على اليمين ديال واحد، في الاتجاه تكون الاشاره زائد وهنا ناقص. Donc حنا كنخدمو في هذا المكان، يعني على اليمين، وبالتالي زائد، donc غتعطيني moins l'infini. Donc غنقولو بان f غير قابلة للاشتقاق على اليمين في واحد، وبالتالي تقبل نصف مماس. لاحظوا هنا عندي moins، حنا كنخدمو la limite en un plus، donc plus fois moins هي moins، donc موجه مماس عمودي أو رأسي موجه نحو الأسفل. السؤال الموالي: احسب f prime ل x ثم ضع جدول التغيرات. Donc جدول، عندنا f ل x. السؤال الثالث، f ل x قلنا هي 1 sur x moins racine ديال x carré moins x. Donc f prime de x est égal 1 sur x prime moins racine ديال x carré moins x prime. Donc الاشتقاق ديال 1 sur x هي moins 1 sur x carré moins الاشتقاق ديال racine. Donc غنبسط racine ديال u ل x، la dérivée ديالها واحد الدالة هي u prime ل x sur u de racine ديال u ل x. Donc غنطبقوا نفس القاعدة هنا. Donc الاشتقاق ديال 2 x، اشتقاق ديال x carré moins x prime sur 2 racine ديال x carré moins x، نحصلوا على moins 1 sur x carré moins الاشتقاق ديال c'est 2x moins 1 sur 2 racine ديال x carré moins x. Voilà. Donc دراسة الآن ديال الدالة. عندنا x appartient l'intervalle 1 plus l'infini. Donc 2x est supérieur ou égal à 2. Équivalent que 2x moins 1 est supérieur ou égal à 1. Donc هذا العدد 2x moins 1 sur 2 racine ديال x carré moins 1 toujours supérieur à 0, quel que soit x appartient à 1 plus l'infini. لاحظوا 1 هنا moins x، هنا راه ما معرفاش f prime، ولكن مجال التعريف راه داخله فيه 1. Donc حنا donc نديرو 1، هنا ما معرفاش في واحد، نفس الشيء هنا. Donc عندنا هاد le terme سالب. عندنا هذا le terme فيه ناقص، هو موجب فيه ناقص، يعني سالب. Donc شنو غنستنتجو؟ Quel que soit x appartient D de f اللي هي 1 plus l'infini، عندنا f prime ل x أصغر من أو يساوي صفر، وبالتالي جدول الإشارة يكون على هذا الشكل. Donc f prime ل x، f prime ل x قلنا ما معرفاش في واحد. Donc هنا كتنعدم deux x moins 1، deux x donc plus l'infini. بالتالي الدالة تكون بهذا الشكل moins. Donc f ل x تكون تناقصية قطعا. La limite en plus l'infini لقينا moins l'infini. Donc ردوا البال باش ما يكونش عندكم تناقض في الجدول الإشارة. الصورة ديال واحد قلنا هي واحد، donc مزيان، الدالة كتنزل تناقصية من واحد حتى moins l'infini. ثم بين ال C f يقطع محور الأفاصيل في نقطة واحدة أفصلها بين 3/2 وواحد، بين واحد و3/2. Donc عندنا f متصلة على واحد زائد ما لا نهاية، وبالتالي متصلة بالأخص على واحد 3/2. لأن نحسب f لواحد قلنا يساوي واحد، و f ل3/2 يساوي 1 على 3/2 ناقص racine ديال 3/2 au carré ناقص 3/2، اللي هي 2/3 ناقص racine ديال 9/4 ناقص 6/4، 2/3 ناقص 3/2. Donc باش نقارنو هنا ممكن تقارنو بآلة حاسبة. Donc غندير 2/3 au carré اللي هي 4/9، ثم racine de 3/2، عفوا ال racine تحت، يساوي 3/2. ولاحظوا بأن هذا supérieur à 1 وهذا inférieur à 1، donc العدد راسي هذا أكبر من هذا، donc غيكون أصغر من صفر. عندنا f، منساوش بأن f تناقصية قطعا، على واحد 3/2، و f لواحد fois f ل3/2 أصغر من صفر. إذن يوجد ألفا وحيد ينتمي إلى المجال واحد 3/2 بحيث f ل alpha يساوي صفر، ومنه f تقطع محور الأفاصيل في نقطة وحيدة أفصلها ألفا ينتمي إلى المجال واحد 3/2. هنا راه ما مطلوبش أننا نحددو ألفا، وصعب أنك تعرف القيمة ديال ألفا بالضبط. بين أن limite ديال x moins racine ديال x carré moins x يساوي 1/2. Donc limite ديال x moins racine de x carré moins x en plus l'infini. Donc هنا إلا عوضنا نلقاو plus l'infini moins l'infini، شكل غير محدد، وبالتالي. خصنا نقلبوا على طريقه اخرى. Donc plus l'infini، غنضربو في المرافق x ناقص racine de x carré moins x facteur de x plus racine de x carré moins x على x plus racine ديال x carré moins x يساوي la limite en plus l'infini، هنا a moins b facteur a plus b، donc x carré moins، ما نساوش الأقواس، x carré moins x على x plus racine ديال x carré moins x يساوي la limite en plus l'infini ديال x carré moins x carré plus x على، هنا ممكن نعمل ب x زائد، نعمل ب x carré 1 ناقص 1 على x. وبما أن x موجب لأن كنخدمو عند plus l'infini، donc ممكن أننا نخرجوه تحت الجذر بالإشارة زائد. Donc هنا غنختزلو ب x carré، غتبقى لينا la limite de x، وهنا غنعمل ب x facteur 1 زائد، هنا غتولي x، donc racine ديال 1 moins 1 sur x. غنختزلو ب x وغنعوضو plus l'infini. Donc هاد la limite tend vers 0، غتبقى ليا 1 1 على 2. Donc la limite ديال x moins racine ديال x carré moins x en plus l'infini est égal 1 demi. بين المستقيم دو معادلة مقارب لل CF. Donc باش نبينو سلسا، لنبين أن دلتا دو المعادلة y يساوي moins x plus 1 demi moins مقارب عند plus l'infini. Donc كنحسبو la limite ديال f x moins y، خصنا نلقاوها 0 باش ممكن يكون هذا المستقيم مقارب، يساوي la limite ديال 1 sur x en plus l'infini moins racine ديال x carré moins x moins, c'est-à-dire plus x moins 1 demi، يساوي la limite en plus l'infini، donc ديال x moins racine de x carré moins x plus 1 sur x moins 1 demi. ممكن نقسم هاد la limite، donc يساوي la limite ديال x moins racine de x carré moins x en plus l'infini plus la limite ديال 1 sur x en plus l'infini moins 1 demi. Donc هاد la limite السابقة حسبناها كتعطينا 1 demi plus 0 moins 1 demi اللي هي 0. يعني ممكن نقولوا بأن المستقيم بمعادلة y يساوي moins x plus 1 demi مقارب مائل ل CF عند plus l'infini. بقى لنا أنشئ CF في معلم متعامد ممنظم. Donc باش ننشئو نستعملو le programme ديالنا GeoGebra. Donc باش نرسمو، اول حاجه كنعرفوها بانها تناقصيه، نرسمو المماس الرأسي في 1، f ل1 يساوي 1، donc متجه نحو الأسفل، ثم. نرسمو الدالة، حنا كنعرفوها تناقصية. نرسمو المقارب عند زائد ما لا نهاية اللي هو ناقص x زائد 1/2، ثم f x تكون على هذا الشكل. Donc هذا هو المستقيم moins x plus un demi ou plus l'infini، وهذا المماس الرأسي المتجه نحو الأسفل، ثم هنا C f بالأخضر. كتلاحظوا بأنها تناقصية في اتجاه ما لا نهاية. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو ديالنا وتبارطاجيوه وتابعونا على قناة Bac Prépa Facile. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.